السلام عليكم أحبابي. النهاردة هاخدكم معايا في يوم صيفي عائلي على البحر. هنعيش مع بعض لحظات جميلة مليانة بالحب والضحك واللعب. كل أم محتاجة إن هي تغير جو وتفرح ولادها وتشوفهم وهم بيلعبوا في الرملة وبيستمتعوا بالبحر. عشان كده احنا قررنا نبدأ يومنا بدري ونروح البحر، وكلنا مشتاقين للبحر. أخدنا الطريق للبحر، والحمد لله كان الطريق هادي والدنيا رايقة، ودي بداية مبشرة بالخير. يا رب يكون يومنا كله مليان بالخير والفرحة والسعادة. تابعوا معايا الفيديو للآخر علشان تشوفوا يومنا الجميل وتستمتعوا انتم كمان بالمنظر الطبيعي. أول ما دخلنا المكان شدنا بالشماس المتلونة والقعدة الحلوة الرايقة. كل حاجة كانت بسيطة، بس قلبي كان فرحان لأن أولادي كانوا فرحانين وفكروني بنفسي وأنا صغيرة لما كنت بشوف البحر. الرملة كانت بيضة وناعمة والبحر لونه أزرق، منظر يريح الأعصاب. استمتعوا معنا. بدأنا نرسم على الرمل ونلعب مع أولادنا بالرملة. رسمنا شمس وكتبنا أسامينا وكتبنا الحروف بتاعتها وسيبنا أثرنا مكاننا. لعبت أنا وجوزي لعبة السيجا وضحكنا من القلب. هو كسبني مرة وأنا كسبته مرتين. رسمنا شمس وتحتيها الحروف بتاعتنا، وطلعت الحروف دي على اسم مصر بلدي حبيبتي MASR. جوزي كتب لي I love my wife وكأن البحر بيشهد على الحب ده، ولما ولادي بصوا كتب كمان I love my family علشان يراضيهم. كانت لحظة كلها دفء والشمس بتغيب وهي فرحانة بينا. الشمس بدأت تودعنا بلونها الذهبي،
وقررنا ان احنا نمشي على الشط شوية، واحنا حاسين ان الدنيا كلها ساكنة وجميلة. وهتشوفوا معايا الشمسيات واعلام مصر والموج اللي بيحضر رجلينا واحنا ماشيين، كل تفصيلة كأنها لوحة ربانية. والأجمل إن القمر كان بدر بيطل من السماء مع غروب الشمس، كأنه بيشارك الغروب لونه ونوره، منظر خيالي. بدأنا نطير الطيارات مع أولادنا، وكان الهوا حلو قوي يرد الروح، وجنبنا علم مصر كان بيرفرف في العلالي. عملنا الأهرامات وأبو الهول بالرملة وساعدنا الأولاد، وكان شكلهم رائع جدا، والرملة اتحولت لتحفة فرعونية، وجبنا الأهرامات وأبو الهول من الجيزة لإسكندرية. ومع غروب الشمس اتعرفنا على ناس زي السكر ولعبنا معاهم الكرة الطايرة، وطبعا اللمة هي سر كل السعادة. صورنا الأهرامات قدام البحر، وده دليل على عظمة الماضي أمام سحر البحر. وهنا أبو الهول كأنه بيبص على البحر من آلاف السنين، يعني معنى كده إن احنا جبنا أبو الهول يصيف معانا في اسكندرية. وهنا ثبتنا الموبايل وقعدنا نستجم شوية، وفي هدوء تام كل اللي سمعناه هو صوت موج البحر وبس. استمعوا معنا. قعدنا لحد ما جه الليل علينا وغطى الدنيا كلها بالهدوء والسكينة، والدنيا كلها حوالينا سكتت إلا موج البحر. أتمنى إن اللحظات دي تكون وصلت ليكم زي ما عشناها، بحب وهدوء ولمة عيلة. رجعنا في هدوء، والطريق كان هادي جدا، والأولاد ناموا في العربية، لكن كانت ذكرى حلوة بالنسبة لهم هتترسخ دايما في قلوبهم. لو عجبكم الفيديو واستمتعتم بيه اعملوا لايك والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد من يومياتي كأم.
وتقولوا لي في التعليقات ايه اكتر حاجة عجبتكم في الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله. كانت معكم سميرة سعد.